أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا إبراهيم على قومه. نرفع درجات من نشاء. إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان. ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون. माशाअल्लाह बहुत وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ما شاء الله ما شاء الله. وكلا فضلنا على العالمين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ما شاء الله. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ما شاء الله. الحمد لله. حياك الله. اللهم زد فزد. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. ما شاء الله ما شاء الله. المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। बहुत ही बेहतरीन अंदाज में आप हज़रात कुरान करीम की तिलावत समात फरमा रहे थे। ये थे हमारे जनाब मुफ्ती मोहम्मद यूसुफ साहब, जो कि उस्ताद हैं दारुल उलूम देवबंद के। अल्हम्दुलिल्लाह, हज़रत ने कुरान करीम की तिलावत से हमारी महफ़िल को एक नूरानी माहौल अता किया है। हम हज़रत का तहे दिल से शुक्र अदा करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला इनकी